السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى من الله أن تكونوا بخير وبصحة جيدة. احنا بنقدم لكم من خلال قناتنا آخر الأسعار والعروض، فيا ريت بعد إذن حضراتكم تدعمونا بلايك، تعملوا اشتراك في القناة، تفعلوا زر الجرس علشان توصلكم آخر الأسعار والعروض. النهاردة بإذن الله هنقدم لكم سعر ومواصفات غسالة هاير فوق أوتوماتيك 18 كيلو حوضين لهذا العام في مصر. الصنف غسالة هاير فول اوتوماتيك، الساعة 18 كيلو، معدل الدوران 1430 لفة في الدقيقة. سعر الغسالة هاير. سعر الغسالة في مصر النهاردة في الأسواق متداولة ب 5740 جنيه. بكده متابعينا الأعزاء نكون قدمنا لكم سعر غسالة هاير فوق اوتوماتيك 18 كيلو حوضيا في مصر لهذا العام. يا ريت بعد اذن حضراتكم تدعمونا بلايك، تعملوا اشتراك في القناه، وتفعلوا زر الجرس علشان توصل لكم اخر الاسعار والعروض. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.